المؤكد منه أن هنالك رغبة على الأقل في إرسال رسائل تحذيرية كبيرة لإيران وتحييد قوة ميليشيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد على قناتنا قناة العالم 24 اليوم السعودية ترد وتعلق لأول مرة على هجمات الأمريكية على الحوثيين وعلى صنعاء الأخيرة، حيث قالت وسائل إعلام سعودية بأن مسؤول سعودي نفى بشكل قاطع الاتهامات والادعاءات التي تحدثت عن تقديم المملكة العربية السعودية دعما لوجستيا أو إمدادات وقود للعملية العسكرية التي نفذها ترامب على اليمن أو على صنعاء على وجه التحديد. فقال المصدر بأن المملكة ليست طرفا في أي دعم مباشر أو غير مباشر لهذه الضربات التي استهدفت صنعاء، مشددا على التزام السعودية بموقف ثابت تجاه أمن منطقة الشرق الأوسط والبحر الأحمر واستقرارها، بعيدا عن أي تصعيد عسكري محتمل قد يؤثر على الوضع الإقليمي في الشرق الأوسط. هذا الفيديو تحليل جديد من قناة عربية حول هذه الاتهامات. شاهدوا معي الفيديو للأخير واتركوا لي آراءكم في التعليقات. الحوثي إذا ما كان هنالك استهداف أيضا لإيران بشكل أو بآخر، بالإضافة إلى أن يمكن القول لو كانت الإدارة الأمريكية قد قررت حسم ملف الحوثي تماما كان يمكن أن يحدث تنسيق بينها وبين الحكومة الشرعية، لأن الحكومة الشرعية هي المعنية بشكل أو بآخر بالمعركة البرية، وهذه التي ستغير الموازين تماما وستسقط ميليشيا الحوثي. لكن حتى اللحظة لا يوجد تنسيق، مما يعني أن الضربات يمكن أن تتوقف عند هدف معين، عند على الأقل. هل تعول الولايات المتحدة على الحكومة الشرعية في اليمن دكتور فارس فيما يتعلق بالحوثيين، خاصة مع تصريح وزير الدفاع الأمريكي بقوله بأن استهداف جماعة الحوثي سوف يستمر من جانب الولايات المتحدة الأمريكية وليس لنا علاقة بالحرب الأهلية الدائرة في اليمن؟ هذا تصريح كما ذكرت سابقا يبدو ملتبسا شيئا ما، لكنه يعطي رسالة إلى أن الإدارة الأمريكية لا تريد أن تتورط في هذه المشكلة بشكل أو بآخر، لكن مهمتها في كل الأحوال أن تزيح هذا الخطر الذي أصبح خطرا عالميا، خطر على الاقتصاد العالمي، خطر على الأمن الدولي، وبالتالي الإدارة الأمريكية معنية بشكل أو بآخر بإزاحة النفوذ الإيراني من البحر الأحمر، وهذه هي أو هذا هو لب المعركة بشكل كبير، لأن إيران كانت تراهن على أنها استطاعت على الأقل أن تزرع ميليشيا الحوثي في هذه النقطة المهمة بالقرب من مضيق باب المندب مقابل مضيق هرمز، وبالتالي تستطيع أن تهدد العالم في أي لحظة أو تبتز العالم في أي لحظة، فيما لو حصل هنالك نوع من الاستهداف المباشر لإيران فيمكن أن تقول. هل تعتبر بأن هذه الغارات هو بداية لاستهداف إيران في المستقبل القريب دكتور فارس؟ أتصور ذلك، أتصور أن السيناريو القادم قد يكون استهداف مباشر لإيران بشكل أو بآخر. كيف قرأت اليوم الرد الإيراني على الرسائل الأمريكية الموجهة عبر الغارات على جماعة الحوثي في اليمن دكتور، من جانب وزير خارجيتها أولا عباس عراقجي الذي قال أن أمريكا لا تملي على إيران كيف تتعامل أو كيف تمضي بسياساتها الخارجية فيما يتعلق بأذرعها في المنطقة، وأيضا تصريح قائد الحرس الثوري الإيراني الذي قال بأن أي تهديد عامي سيواجه برد حاسم. أتصور أن إيران ستتعامل مع ميليشيا الحوثي كما تعاملت مع أذرعها السابقة في المنطقة، صحيح أنها ستهدد وستحذر وما إلى ذلك، لكنها تفقد أذرعها تباعا، وهي تراهن الآن تلقي بثقلها العسكري على ميليشيا الحوثي، لكن أعتقد أن الإدارة الأمريكية قرأت مسرح العمليات أو مسرح النفوذ الإيراني بشكل ذكي، وهي الآن كما لو أنها تريد أن تضعف ميليشيا الحوثي، تضعف قدراتها على إطلاق الأمن في المنطقة أو إشعال الحرائق، فيما لو كان هنالك استهداف للقوة الإيرانية القوة النووية والسلاح الاستراتيجي فإنها على الأقل قد حيدت ميليشيا الحوثي من أن تستخدم إيرانيا لتوسيع دائرة النار في المنطقة. نعم، طيب هل تتخلى إيران في المقابل عن الحوثيين في هذه الأزمة أو في أثناء يعني تعرضهم لهذه الغارات الأمريكية، خاصة مع الردود التي سمعناها خلال 24 ساعة الماضية دكتور؟ يعني أعتقد ستصرح إيران أنها حريصة على ميليشيا الحوثي لأنها استثمرت فيها كثيرا، أكثر من 10 سنوات تستثمر في هذه الميليشيا، لكن لا أعتقد أنها ستكون أحرص عليها من حزب الله الذي فقدته في غضون أيام قليلة، وبالتالي هذا السيناريو مرسوم أمام إيران بشكل أو بآخر. ربما تفقد ميليشيا الحوثي لكنها مع ذلك تريد أن تستثمرها إلى الرمق الأخير على الأقل. من يتحمل تداعيات يعني هذه الضربات وهذه الاستهدافات على عدد كبير من المدن اليمنية التي يسيطر عليها الحوثي، خاصة مع الأزمة التي يعيشها أبناء الشعب اليمني اليوم دكتور فارس؟ يتحملها بدرجة أساسية المتسبب بها ميليشيا الحوثي التي تسببت في كل هذه الدمار،
وهي التي تسببت بجلب كل هذه الحالة العسكرية على اليمن، كل هذا القصف، كل هذه التحالفات الغربية التي تمت واستهدفت اليمنيين ومقدرات اليمنيين. ليش الحوثي تتحملها من الألف إلى الياء. هي التي أنشأت الحروب ودمرت الدولة وقوضت الحياة اليمنية وقوضت الجيش اليمني وقوضت الإطار الوطني وقوضت الاقتصاد وكل شيء. وبالتالي كل هذه المغامرات التي تقوم بها ليست لصالحها ولا لصالح اليمنيين ولا حتى لصالح فلسطين بالمناسبة. كل ما تقوله ميليشيا الحوثي أمر لا يعني فلسطين لا من قريب ولا من. طيب يعني اليوم السبب الرئيسي للولايات المتحدة كما تفضلت وقلت قبل قليل دكتور فارس بأن الجماعة الحوثي تقوض سلامة السفن البحرية في البحر الأحمر عموما، وإذا انتهى هذا السبب هل تتوقف هذه الضربات؟ متى يوقف أيضا الحوثيون هذه التصرفات التي يتصرفونها في البحر الأحمر، خاصة بأنهم ربطوها بما يحدث في قطاع غزة؟ لا أعتقد أن ميليشيا الحوثي ستوقف عملياتها، لأنه ليس القرار بيدها في كل الأحوال، القرار لدى إيران. وبالتالي يمكن القول أن إيران ستدفع بميليشيا الحوثي كورقة للابتزاز إلى آخر لحظة، ستدفع بميليشيا الحوثي إلى آخر قدراتها، ستدفع بميليشيا الحوثي حتى أن تشكل نوع من الانتهازية ونوع من الاستنزاف العسكري والسياسي بالغرب. هكذا تريد إيران، لكن أعتقد أن ميليشيا الحوثي ستستمر في مهمتها العسكرية دون أن تملك القرار في هذه الناحية. نعم، ولكن هل سوف تستطيع الاستمرار بهذا النهج دون دعم مباشر من إيران، خاصة بأن إيران اليوم وعلى مدى الفترة الماضية تعاني من أزمات وتعاني من ضربات أيضا استهدفت خلال الفترة الماضية دكتور فارس؟ هل لدى إيران القدرة اليوم على الاستمرار في دعم جماعة الحوثي؟ الدعم تقلص بشكل كبير، إجراءات وضع ميليشيا الحوثي في قائمة الإرهاب يعني حصار هذه الميليشيا من أن يصل إليها السلاح، من أن تصل إليها المساعدات الإيرانية. يمكن أن نقول أن التحالف الغربي يجري كثيرا من الأدوات لتقصير مدد وصول الدعم إلى ميليشيا الحوثي، محاصرته تماما أو حتى قطعه إلى درجة كبيرة. في الأيام القادمة سنشهد منع وصول ناقلات النفط التي كانت تأتي من إيران كهدية للحوثيين لتشكل لهم نوع من الدعم الاقتصادي. الآن أعتقد أن ميليشيا الحوثي تعيش حصارا كبيرا، وعدم وصول مثل هذه المساعدات إلى ميليشيا الحوثي سيخنقها لحظة بعد أخرى. أريد أن أشكرك جزيل الشكر دكتور فارس البيلول، أنت الأكاديمي والباحث السياسي اليمني، كنت معنا عبر سكايب من الرياض. ونبقى في الشأن الإيراني، وفي الوقت الذي تواجه فيه إيران أخطر التهديدات العسكرية ينشغل نظامها بمراقبة النساء عبر تقنيات الذكاء الاصطناعي. تحقيق كشفته CNN وفق تقرير للأمم المتحدة يؤكد استخدام طهران طائرات مسيرة وأنظمة متطورة لتطبيق قوانين الحجاب الإلزامي. هذه السياسات الصارمة تثير غضب الشارع الإيراني ضد نظامه قبل انهيار مستقبل البلاد وفق مراقبين. المزيد في هذا التقرير. إيران تواجه أخطر حروبها، بينما النظام الإيراني مشغول بمراقبة النساء خاصة غير المحجبات. حقيقة نشر تفاصيلها موقع CNN الأمريكي، حيث أطلق طهران طائرات مسيرة خاصة عبر تطبيق ناظر المطور بالذكاء الاصطناعي لمراقبة النساء داخل سيارات الإسعاف والحافلات والتاكسي. تحقيق مفصل للأمم المتحدة نشرته CNN الأمريكية يؤكد استخدام إيران طائرات بدون طيار وأنظمة التعرف على الوجوه وتطبيقا لإبلاغ المواطنين بقوانين الحجاب الإلزامي على النساء. وعلى وفق التقرير يمكن تطبيق ناظر للهواتف المحمولة المستخدمين من تحميل معلومات لوحة ترخيص السيارة وموقعها ووقتها في حال عدم ارتداء المرأة الحجاب، ثم يعلم التطبيق السيارة عبر الإنترنت منبها الشرطة. كما يرسل التطبيق رسالة نصية فورية إلى مالك السيارة المسجل تحذره من مخالفة قوانين الحجاب الإلزامي ومن حجز سيارته لتجاهلها هذه التحذيرات. على وفق التقرير أيضا تحذير الأمم المتحدة أخذ نطاقا واسعا من حالة الغضب والاستهجان لما ينشغل به نظام إيران من تقييد للحريات ومراقبة للنساء، في وقت تتعرض فيه إيران لأخطر المواجهات العسكرية على مر التاريخ.
تراكمات يرى الشارع الإيراني أنها باتت القاصمة لمستقبل البلاد في ظل تعنت نظامه في الساحة الداخلية والخارجية على حد سواء، والذي قد يشعل بداية النهاية لإيران. وللحديث أكثر حول هذا الموضوع تنضم إلينا الباحثة المختصة في الشأن الإيراني سيدة منى السلاوي من لندن عبر سكايب. بداية أرحب بك سيدة سلاوي، والسؤال الأول لك من الناحية القانونية: هل يحق للدولة استخدام التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي كالمسيرات لمراقبة الأفراد في الأماكن العامة وحتى في داخل سياراتهم؟ تحياتي لك وللمشاهدين. يعني من الناحية القانونية من يضع القوانين هي بالأخص في الدول الاستبدادية مثل الجمهورية الإسلامية أو مثلا الصين، هي الحكومة من تقرر القانون وتقرر من هي خارج القانون. ولكن ممكن السؤال الأهم: هل هذا شرعي أو هل هذا أساسا أخلاقي أن يقوم بمتابعة وتجسس في حياة الناس بهذه الطريقة؟ نظام الجمهورية الإسلامية يعني من البداية كانوا عبارة عن رجال دين لبسوا بدلات رسمية وأحيانا حتى وضعوا كرافات، ولكن في الجوهر يشبهون داعش في تصرفاتهم. يعني حتى على السوشيال ميديا الإيراني يوصفون الجمهورية الإسلامية المعارضين بجاعش. الجمهورية الإسلامية في العراق وسوريا، في العراق والشام طبعا سقط يعني شام، ولكن إيران تحاول كثيرا تطبيق النموذج الصيني في تحكم بالمواطنين. نحن نعرف في الصين لديهم أيضا نظام من الدرجات الاجتماعية السوشيال سكورز، يعني في حال أنت لديك بعض من التصرفات السلبية داخل هذا النظام في الصين، مثلا يمنع عليك السفر أو تحرك أو حتى يؤثر على المهنة الأفراد، يحاولون أن يتحكمون بتصرفات الأفراد كما يرونها يعني الحكومة الصينية. إيران كذلك قامت بتطبيق كل هذه الأمور، لأن الصين متقدمة على إيران أكثر بالسنوات في مجال هذه التكنولوجيا، فاستوردوا من الصين هذه التكنولوجيا: كاميرات مراقبة، قدرة السوفت وير أو البرنامج لتعرف على وجوه الأفراد، المسيرات. كما أنهم أنا أظن الآن يحاول النظام استخدام التكنولوجيا لتفادي موضوعين: أولا يريدون أن يتفادون مرة أخرى التدخل العنيف الفيزيكي، يعني اللي كان يصير عندما قوات الشرطة أو البسيج أو حتى أشخاص اللاعبين المتطرفين كانوا يقومون بعمليات أمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أنه يصير هناك بعض من المشادات الكلامية بين المارة أو الامرأة، يريدون أن يتفادون تصويرها وحتى لا يجلب لهم كثير من الضجة الإعلامية. ودرجة أخرى الخزانة المالية لنظام الجمهورية الإسلامية فاضية، يحتاجون لمزيد من الأموال، لذلك فضلوا بدل أن يواجهوا النساء بهذه الطريقة يقومون بوضع غرامات مالية. غرامات مالية كبيرة أيضا تضع على النساء. في حال قامنا بتمرد على قضية الحجاب مثلا، منذ هاي يعني لحد هذا التقرير نحن لدينا تقريبا 8000 سيارة تم توقيفها. في حال يتم توقيف السيارات داخل إيران لازم النساء يدفعن كثير من الأموال حتى يرجعون السيارة، فهي يعني تجلب للخزانة الجمهورية الإسلامية كثير من الأموال. نعم. سيدة سلاوي، برأي حضرتك كيف من الممكن أن يؤثر هذا النوع من المراقبة على الحريات الشخصية وحقوق الإنسان في دولة كإيران أصلا هي تعاني على جميع الصعود اقتصاديا وعسكريا وسياسيا؟ وماذا الآن إن جاء هذا الموضوع أيضا يزيد الطين بلة؟ يعني أولا نقول قضية الحجاب في داخل إيراني مع النساء الإيرانية قضية معقدة جدا وتاريخية. يعني كثير من مرات يعني الأنظمة السياسية الإيرانية تدخلت في قضية لبس المرأة بحجج مختلفة. يعني نحن كان لدينا في أيام الشاه الأب متابعة لأتاتورك قام هو سماه كشف الحجاب، كان يقوم بكشف الحجاب يعني أيام جداتي بكشف النساء، حجاب النساء في الشوارع، مما أدت إلى تمرد كثير لأنه هذا كان يتنافي مع قيم المجتمع. على أيام شاه الأبن لأنه هو كان يمثل الليبرالية الغربية، وكان يجد أنه الحداثة تأتي مع طريقة لبس النساء. النساء الإيرانيات تمردنا يعني في أيام شاه الأبن، وكان يضعن الحجاب على أساس أنه يقولون هم ضد النظام الإيراني. الآن مرة أخرى فقط لأنه نظام الجمهورية الإسلامية تقوم بفرض الحجاب بهذه الطريقة العنيفة، على الرغم أنه كثير من النساء محجبات، قمنا أن يدافعن عن قضية تحرر المرأة أو حريتها في اختيار لبسها، لأنه يجدون حتى هذا التدخل في المعتقد النساء، تدخل بكيفية التحكم بلبسها وجسمها. لذلك بالفعل هي قضية جدا معقدة. حتى مثلا في انتفاضة مرأة حياة حرية، على رغم كل المشاكل الاقتصادية اللي صارت، هي كانت مظاهرة ضد انتهاك كرامة المرأة. يعني
واحدة مثل مهسا أميني الفتاة الكردية اللي كانت في طهران، ملابسها كانت ملابس عادية ومكياجها كان مكياج عادي، يعني ممكن كانت ملتزمة أكثر بكثير من البنات اللي نشوفها بالشارع، ولكن هي وقعت ضحية. وأكثر شيء اللي كمان جرح مشاعر الشعب الإيراني عندما أخوها كان يحاول يدافع عنها فتم انتهاك كرامتها. فكانت في النهاية قضية تدخل في حياة الناس، انتهاك كرامتهم في هذه الطريقة، أن يقوم بقوات الشرطة مثلا بسحل فتاة في مراكز الشرطة وبعدين يتم ضربها، يعني على قولتهم يعني مقصودة أو غير مقصودة أديت إلى قتلها. فهذه إلى جانب الكثير من في النهاية الناس لديهم عتبة معينة من التحمل، فممكن أن تفيض يعني عندما يكون هناك مشاكل اقتصادية، مشاكل سياسية، الضغط الاجتماعي، تدخل في حياة الناس، كل هذا بالأخير تؤدي إلى الانفجار. فأساسا حتى البرلمان الإيراني، نحن نسميه برلمان ولكن الترجمة الصحيحة مجلس الشورى الإسلامي كما هم يسمونها، هم عملوا مشروع اسمها مشروع العفاف والحجاب. حتى الآن لا يسترجون، ليس لديهم الجراءة أن يقومون بسنها بشكل تمام، لأنه يخافون في حال سنها وتم تطبيق القوانين تؤدي إلى انفجار شعبي في الشارع الإيراني. نعم. سيدة سلاوي، برأي حضرتك كحقوقية وباحثة في الشأن الإيراني، ما هي التداعيات المحتملة لاستخدام المسيرات لمراقبة النساء ومدى التزامهن بالحجاب؟ ويعني هل يعتبر هذا النوع من المراقبة للنساء هو أيضا نوعا من التمييز ضد الجنسين؟ قضية التمييز بين الجنسين يعني في إيران قضية جوهرية وبدأت منذ بداية الثورة الإسلامية. يعني على الرغم من النساء كانت موجودات في ثورة ضد الشاه، ولكن عندما جاء خميني من البداية حذفهم من الحياة السياسية بطرق مختلفة. طبعا للحرب كان فضل كبير لأنه استطاع أن يقتل كل المعارضين لنظامه واستطاع أن بالفعل يتحكم، واستخدم بعض من النساء المتطرفات في تطبيق هذه القوانين. ولكن يعني لا ننسى يعني بالنهاية مهما تكون الاستبداد قوية هناك عدد كبير من الناس يقاومون. يعني هناك صار بعض يعني ممكن نقول تغيير ثقافي للشارع الإيراني، يعني كلما نظام يضغط بتطبيق الشريعة بطريقة العنيفة كلما كانت هناك تمرد شديد من قبل بالأخص الشباب. لأنه لا ننسى نظام الجمهورية الإسلامية يتناسى أنه نحن مش عايشين ضمن الحدود. يعني ممكن نقول أنه في شاب إيراني أو شابة إيرانية عمرها 14-15 سنة عايشة في مدينة في طهران أو في إصفهان أو شيراز، ولكن فكريا وثقافيا هؤلاء مرتبطين بحياة آخر، يعني عبر السوشيال ميديا يشوفون كيف الآخرين عايشين، يعني حتى يقارنون حياتهم مع دول الجوار، أنه كيف دول الجوار أيضا دول إسلامية ولكن لا يوجد هذا التدخل في حياة هؤلاء الشباب. هذا أيضا كان سبب تمرد الجيل الصغير في ثورة مهسا أميني. نعم. سيدة سلاوي، يعني الجميع ربما يصادق على أن المهم متابعينا هنا نكون وصلنا إلى نهاية هذا المقطع. إذا أعجبكم المقطع لا تبخلوا علينا بالاشتراك في القناة، لايك للفيديو لكي ننشر المزيد من الفيديوهات حول هذا الموضوع، موضوع الحرب اليمنية الأمريكية. ونشير بأنه في المقابل واصلت الولايات المتحدة تصعيدها العسكري ضد الحوثي، حيث كان قد أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عن سلسلة هجمات جوية صاروخية استهدفت مواقع استراتيجية للحوثيين تابعة لهم، ردا على هجمات تعرضت لها بعض السفن في البحر الأحمر في الأيام القليلة الماضية. وقال خلال منشور على تروث سوشيال التابعة لدونالد ترامب، وجه رسالة إلى جماعة الحوثي التابعة لإيران أو المدعومة إيرانيا كما يقال في الفوق، محذرا من استمرار اعتداءاتهم في البحر الأحمر بأنه سيقودهم إلى رد مدمر غير مسبوق. فأعزائي المتابعين هنا نكون وصلنا إلى نهاية المقطع، لا تنسوا التعليق لأنه مهم أيضا.